وينبغي أن ننبه هنا إلى معنى السلام عليكم. ما معناه عندما آتي إلى شخص أو ألتقي بها قل السلام عليك؟ معناه إيش؟ أنت تقول السلام عليك يعني سلمك الله، ورحمة الله رحمك الله، وبركاته بارك الله عليك. أي نعم، فأنت تدعو له. حين بعض الناس تسلم عليه تقول السلام عليكم، قال سلام. ليش فيك سلام؟ أنا سبيتك، أنا أقول السلام عليكم. وبعض الناس تقول السلام عليكم قال سلام، ما يصلح، في خطأ هنا. ما هو؟ أحسنت، ما قال وعليكم السلام، المفروض وعليك السلام. إذا ما قال وعليك معناته ما رد سلامي علي. فالسلام سنة والرد واجب كما هو المشهور عند العلماء. ينبغي الإنسان أن يحرص على هذه التحية الطيبة المباركة.